بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مساء الخير عليكم بنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم البنات جيتكم بهذه الوصفه ولا بهذه لي فيغورين اللي يجوا بزاف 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 شابين، وكنتوا طلبتوهم لي اللي قاهم معايا بيان سور رامي في الفيسبوك، كانوا شافوهم وطلبوهم مني، وانا ما عليا غير نلبي لكم الرغبات ديالكم. البنات نقول لكم برك طلعوا لنا لا فيديو بلي جام، الا كان صبت هاد لا فيديو طلعت بلي جام اني رايحه نزيد نوعدكم اني رايحه نحط لكم الوصفه تاع لي بول بريستيج اللي كنتو كامل عجبوكم ويعني دومونديتوني فيهم. انه جام البنات يطلع القناه هكذا باش لا فيديو توصل لعدد كبير من الناس وكامل يستفادوا. وتاني البنات ما تنساوش بلي كاين قنوات يعني كبار الله يبارك، وتاني وش راهم يديو يعني يروحوا القنوات هكذا صغيره كي يشوفوهم حطوا وصفه جديده في اليوتيوب يرفدوها ويعاودوا يحطوها، يعني ينسبوها ليهم، ولا يعني هما اللي ياخذوا نسبه المشاهده كبيره، الوغ كي صدقوني القنوات صغار هما اللي راهم يتعبوا. الوغ البنات ما عليكم غير كما قلت لكم طلعوا لي لا فيديو بلي جام وخلوا لي كومونتير لتحت هكذا باش يوصل الفيديو. ما نطولش عليكم، نبداو الوصفه تاعنا. دوكا تيك هنا البنات نجوزو لافاغ تاعنا. واش راح نسحق فيها؟ عندي 200 غرام تاع شوكولا نوار. فوالا انا استعملت هاد الماركه امباسادور، وكل وحده تستعمل شوكولا اللي حبت ليسونسيال تكون نوعيه تاعها جيده. عندي هنا 200 200 غرام 200 غرام تاع لا كريم فريش. هنا البنات لا كريم فريش لازم تكون 35% ماتيير غراس ولا اكثر. نسحق تاني حليب مركز محلى، نسحق 375 غرام. البنات عندي مكسرات محمصين، عندي نوازات وعندي اللوز. هنا البنات ما ترحيوهمش، اللوز تاعكم اقسموه حمصوه بيان سور باش يجي بنين. اللوز اقسموا الحبه على 3 فوالا كيما راكم تشوفوا، ولي نوازات تقسموا الحبه على 2 هكذا، يعني باش كي تاكلوا لهم تحسوا المكسرات هذوك. وعندي 50 غرام تاع زبده. نبداو نخدموا هاد لا غاناش ولا هاد لافاغس، يعني هذا واش نسحقوا لها مكونات صدقوني تجي الذوق تاعها ولا اروع، اون ديغي كو تاكلوا في الكودور. البنات ما ننساش تاني عندي معاها 2 مغارف كبار تاع نوتيلا. فوالا دوك انا نسيت ما حطيتها لكمش في المقادير، نسحق 2 مغارف كبار تاع نوتيلا، هذه نخلوها مع الاخر. دوك نبداو اول مرحله. واش راني رايحه ندير؟ نجيب لا كريم فريش هي الاولانيه اللي قلت لكم 200 غرام تاع لا كريم فريش. فوالا نفرغ كامل الكميه اللي عندي هنايا 200 غرام. نرجع الميزان تاعي للصفر وندير 375 غرام تاع النسلي. فوالا دوكا تيك هنا البنات في هذه المرحله واش راح ندير؟ ناخذ هاد 2 مكونات هنا نحركهم مليح ونحطهم فوق النار حتى يغلي عندي هذا الخليط. نزيد معاهم هنا الزبده كنت نسيتها، ونجي نحطهم فوق النار. دوك البنات في هذه المرحله نبقى نحرك فيهم على نار تكون قليله. والبنات الخليط هدايا لازم يتقال يبدا يغلي، بصح البنات ما تغفلوش عليه كامل، يعني كي يبدا يغلي يغلي ومن بعد نوري لكم يعني القوام اللي نتحصلوا عليه. يعني شوفوا دو كيفاش راهو ليكيد، مي حنا لازم يغلي عندنا ويتقال الخليط. دوك انا نبقى نحرك فيه هكذا كي يبدا يغلي اني نعاود نولي لكم. دوك هنا البنات كي تبدا تغلي نقص لها النار ونبقى نحرك فيها، يعني توجور ما تغفلوش عليها. ملي حطيتها من الاول وانا نحرك فيها حتى يتقال عندي كامل هذا الخليط. هذا يعني ماشي غير تشوفوها غلات تروحوا تطفوا لها، يعني كما قلت لكم لازم تتقال. دايوغ ديجا هكا راهي بدات تتقال شويه، ماشي كما كانت ليكيد في الاول.
هنا وتاكدوا بلي ما راهيش كامل تلصق لكم في الطرف. دوك انا نبقى نحرك فيها حتى نتحصل على القوام اللي نسحقوا، ونوري لكم كيفاش تعرفوا بلي سي بون نطفيو لها. دوكا تيك هنا البنات راهي قريب توجد. كيفاش تعرفوها؟ شوفوا تولوا كي ديروا هكذايا يتشكل عندكم هذاك الخط، تولي تبان عندكم لا كاسرول. هنا راهي قريب توجد. وثاني كي تسيو تميلوها فوالا شوفوا كيفاش تبدا تنحى هنا من الاطراف. هنا راهي قريب توجد عندي. فوالا راني شوفوا كيفاش تقالت بارابور واش كانت في الاول. فوالا شوفوا كي نبدا ندير الخط هذاك في الوسط، يعني نشوفوا الكاسرونه يطول باش يبدا يعاود يولي عندي. فوالا هاي ليك هنا نعرفوا بلي سي بون نطفي لها راهي واجده. هاتيك هنا البنات بعد ما نحيتها من النار، يعني هاي ليك مازالت سخونه. واش راح ندير؟ نجيب الشوكولا تاعي اللي هي 200 غرام تاع شوكولا. فوالا ونجي نديرها هنا لداخل، وهذاك الخليط هكذاك سخون هكا باش تذوب عندي كامل هذيك الكميه تاع الشوكولا. كما قلت لكم انا استعملت هنايا امباسادور شوكولا نوار، يعني دو بريفيرونس تستعملوا شوكولا نوار. علاش نديروا شوكولا نوار البنات؟ باسكو يعني النسلي جاي حلو بزاف، وكنزيدوا له شوكولا ولا يعني لا غاناش هذه تاعنا رايحه تجي بزاف حلوه. دونك جو بريفير نديروا شوكولا نوار هكا باش نتحصلوا على هذيك شويه المروريه من الشوكولا تاعنا. والحلاوه نجيبوها من نسلي هذاك اللي درناه، ونبقى نحرك كما راكم تشوفوا حتى تذوب عندي كامل هذيك الشوكولا. نتحصلوا على غاناش اللي تكون كما قلت لكم بنينه ما شاء الله. يعني صدقوني هاد لا غاناش يعني كما قلت لكم شغل راكو تاكلوا في الكودور ولا في لي تروف ولا تجي ما شاء الله. هاد لا غوسيت هاديه. دونك انا هنا البنات نبقى نحرك حتى نتاكد بلي هذيك الشوكولا لي مغصو تاع الشوكولا هادو كامل دابو. في هذه المرحله حنجي نزيد عليها 2 مغارف كبار تاع النوتيلا. هنا البنات انا النوتيلا ذوبتها شويه، هنا البنات نجي نوجد كما راكم تشوفوا لا بات دامونط. عندي كيلو تاع اللوز مع كيلو تاع السكر، يعني ما درتهاش كيلو سوسوه نقصتها، درت كيلو لوز و800 غرام تاع السكر. يعني نتوما تخدموا لا طون. وعندي مغرفه ونص تاع لافاني هكذا باش لا بات دامونط تاعي تجيني بنينه. وش راح نسحق تاني؟ عندي لا مارغرين، انا راح ندير مغرفه 200 غرام عمره تاع النوازات وتاع اللوز. بيان سور لا مارغرين دو بريفيرونس تكون درجه حراره الغرفه هكا باش تذوب لنا مليح داخل لاباط دامونط. نجربوها. دوك هنا واش راح ندير البنات؟ نخليها نزيد عليها ثاني. عندي هنا ندخلها في الفريجيدير تبرد معايا حتى تشد روحها مليح كبار باش نقدر نخدم بها، باسكو هكذا امبوسيبل تخدموا بها. مليح. انا دائما البنات نقول لكم نعاود لكم الدور تاع الجليكوز في لاباط دامونط، انه اول حاجه هو ماده حافظه، يعني رايحه تطول عندنا لاباط دامونط لاطول مده. تاني حاجة يخلي لاباط تاعكم مانيابل، يعني تخدموا بها كيما تحبوا تشكلوها كيما تحبوا، ما تتشقق ما يصرى لها والو. وثالث حاجة للدور تاع الجليكوز انه يخلي لاباط داموند عفوا تاعكم تبقى طرية لأطول مدة، يعني ما تيبس ما تتسكر ما تغمل ما يصرى لها والو. دونك البنات هذا هو الدور تاع الجليكوز في لاباط داموند. يعني ماناش نخدموها كيما زمان بالشربات، باسكو ديجا السكر ديجا حلو، والشربات يعني البنات كي طول كشتوها كيفاش تعاود تسكر، تعاود شغل تنشف وهذاك السكر يعاود يخرج فيها، صافي لاباط داموند تاعكم تجيكم يابسه. دوك هنا نبدا نحرك كيما راكم تشوفوا في اللوز مع سكر غلاس. يعني الموافين يتبعوني اني خدمت معاكم لاباط داموند عده مرات. نخلط مليح هذاك سكر غلاس مع اللوز بودر. البنات اللوز ثاني لازم يكون مرحي مليح كي ترحيوه عاودوا غربلوه، يعني توجور هذاك اللي تشوفوه حرش شويه نحيوهولو باش لاباط دامون تاعكم تجيكم بيان ليس. من بعد واش راني رايحه ندير؟ نجيب الماء ديالي، ماء سعيده بيان سور يكون بارد كيما دائما نقول لكم. هنا الماء لازم يكون بارد، ونبقى في الاول نحل هذاك الجلوكوز مع المارغرين كيما راكم تشوفوا نحلهم في الماء هذاك. علاش هنا البنات لازم يكون الماء بارد باش كي نعجنوا لاباط دامون تاعنا ما تطلقش هذاك الزيت ديالها.
كيما نعرفوا اللوز يعني فيه كمية تاع الزيت، ولا كان عجناها بالماء عادي مع السخانة تاع يدنا هذاك اللوز راح يولي يطلق لنا الزيت، ولا باد دامون تاعنا تبدا تتشقق في يدكم وتطلق لكم الزيت. دونك على بها نديروا الماء بارد هكا باش كيما نقولوا حنا نقتلوا اللوز هذاك ما نخليوهش يطلق الزيت ديالو. ونبقى ندخل في هاد المكونات ونعجن لاباط دامون تاعي، يعني نبقى نزيد في الماء غير بالعقل، كل مرة نزيد شوية تاع الماء حتى نتحصلوا على اون بات دامون. فوالا كيما راكم تشوفوا البنات، يعني كل مرة نرش شوية تاع الماء، اشاك فوا نرش شوية حتى نتحصلوا على اون بات دامون اللي تكون طرية وما تتلصقش في اليد. هذا هو القوام ديالها. هنا البنات نجي نوزن الحشو ديالي، نوزنها 45 غرام، يعني بين 45 حتى 50 غرام. مي انا لا ديكوراسيون اللي رايحه نديرها يعني 45 غرام تجي فيها خير، يعني تجي شابه وتبان. فوالا يعني نوزنهم كامل 45 غرام، نوجدهم في بلاطو ومن بعد نغطيهم هكذا باش نزيد نوزن البنات لافورس. هذيك اللي وجدتها يعني كما قلت لكم خلوها في فريجيدير، ولا كنتم مزروبين ديروها في كونجيلاتور. الا درتوها في فريجيدير خلوها ليله كامله، يعني هاد الديتاي نسيت ما قلت لكمش من قبل. الا كان درتوها في فريجيدير خلوها ليله كامله، ولا في الكونجيلاتور خلوها واحد الخمس سوايع هكذاك حتى لست سوايع باش تشد روحها. هنا البنات تاني نوزن كريات صغار بوزن تاني. هنا البنات يعني راكم تشوفوا في كل حبة نسحق زوج كريات، وحدة بوزن 45 غرام والتانية بوزن 14 حتى ل 15 غرام. فوالا هم ليك هادوك الكريات الصغار اللي وزناهم لاباط داموند الوزن تاعهم 15 غرام، نجو نخدموا بهم هاد ليتات هادوما. فوالا يعني دوك هنا تبدا الخدمه تاع الصح، يعني في الاول هذاك اللي درناه كامل والو، مي دوك هاتيك هنا تبدا الخدمه تاع الصح. واش نسحق؟ عندي باتا سكر نوار، وعندي باتا سكر مارون، وعندي باتا سكر بيضه. وهنا بلا باتا سكر روج كنت خدمت هاد الطرابش صغار، يعني ساهلين. ديروا حربوش من بعد قطعوه، ديروا حربوش من بعد قطعوهم هكذا شغل دي مخصو صغار، من بعد زيدوا لهم بلا باتا سكر من الفوق هذيك الشويشه اللي تجيب لا باتا سكر نوار. هنا البنات عندي لاكول اليمونتير، ونجيو نبداو على بركه الله نشكلوا هذوك ليتات. يعني هنا البنات نقول لكم حاجه قبل ما تبداو، لازم تكونوا قاعدين وبالكم طويل، وباسك فريمون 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 بزاف واعرين ويشدوا بزاف الوقت. دوك فوالا البنات هنا عندي هذاك لو بيك يعني مغطساتو مقبل في لاكول. ندير كيما راكم تشوفوا شغل 3 قبات، زوج وين ندير العينين وحده تاع النيف. نزيد ناخذ شويه بك تاع لاباط دامون، شويه فريمون شويه باش نحطها له في النيف. فوالا يعني هنا كما قلت لكم بنات لازم لكم طولة بال كبيره كبيره واسعه، باسكو فريمون صدقوني شدوا الوقت. يعني خدمت هاد الكميه برك يعني شدت معايا قريب نهار كامل باش كملتها. دونك نزيد ناخذ البنات هنا كميه تاع لاباط سكر. فوالا يعني فريمون صغير البنات. هنا سمحوا لي تفارتي راهم كامل هذاك الكولورون كي كولوريت الكولورون مارون في لاباط سكر، والكولورون نوار يعني ما حبشيت نحالي. دونك نبدا نكور ونصغر فيها حتى نتحصلوا على كريات تكون فريمون صغيره. يعني هنا زوميت لكم عبيها راهي تبان لكم الحبه يعني هكذا شويه كبيره. فوالا ونجي نلصق هذيك الكريه البيضه كيما راكم تشوفوا. نعاود نكرر هنا العمليه بنفس الطريقه كما درت في المره الاولى. يعني ناخذ كريه تاع لاباط سكر. فوالا هنا نجي نحطها كما قلت لكم راني كنت دايره ديجا لاكول اليمونتير، ونجي نديرها بنفس الطريقه اللي درت فيها الاولى. يعني سيو ديروهم يتشابهوا هكذا باش الخدمه تاعكم تجي بيان فيني، باش كي تكملوا تخدموهم كامل مريحين يجيو قاعيتك كيف كيف، يعني ما تفرقوش بين وحده وحده. فوالا وهنايا نزيد ناخذ لاباط سكر نوار. هنا لازم البنات ندير كريه صغيره على الاولانيه، يعني قلت لكم باش تخدموا الحلوه هذه لازم فريمون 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 طولوا بالكم على الاخر، باسكو صدقوني باش تخدموا غير الراس هذا بكا راح ياخذ منكم 10 دقائق حتى ل4 ساعة، وانتوما يعني تخدموا فيه يعني بين العينين وبين ما توزنوه وتوزيدوا توجدوا له الشعر وهذاك الطربوش ديالو يعني فريمون فريمون يشد بزاف الوقت.
دوك نزيد ندير هنا كيما قلت لكم كورية صغيرة على اللي تكون على البيضة. زدت درت لاكول اليمونتير فوق البيضة ونلصق هاد الكورية، هاد الكورية السوداء فوق هذيك البيضة. يعني هنا لازم كيما قلت لكم البنات تكون فريمون صغيرة. هنا في الكاميرا يتبان شوية كبيرة باسكو راني مزوميت لكم، مي هي فريمون صغيرة. فوالا بنفس الشيء نزيد نلصق الكوتي الدوزيام. توجور نعاون روحي بهادوك لي بيك، يعني خير أداة اللي تعاونكم واللي تجيكم سهلة. فوالا نلصقها مليح فوق الاخرى هكذا باش سور ما تطيحلناش. وهنايا عندي شويه تاع داست فود ولا هذاك الملون اللي نلونو به الاوراق في لي فروي ولا في لي تيج. دونك هنا نجو نديرو له شويه مكياج. فوالا نحمروا له شويه خديداتو هكذا باش يجي شباب. يعني هنا ما تكثروش، توجور كيما نقولوا نفضوا هذاك البانسو تاعكم باش من بعد تخدموا به. وهنا البنات عندي شويه تاع كولورون بلون ليكيد. نجي عندي يعني كوردون كيما راكم تشوفوا، ونجي ندير نقاطي هكذا في العينين. توجور نغطس هذاك البيك تاعي في الكولورون بلون. فوالا ونزيد ندير نقاطي تاني في الخدود، يعني وين درنا هذاك داست فود. نزيد ندير هنا القاطي البنات تحبوا ديروهم بالماغون ولا ديروهم بالبلون، يعني ما يهمش، يعني في زوج يجوا شابين. تحبوا في البلون ولا في الماغون تاني يجي شباب. فوالا هنا نقدروا نقولوا يعني 50% من الخدمه يعني نقصت، باسكو العينين فريمون يشدوا بزاف اليد. هنا نجو نديروا الفم ديالو بهاد لوتيبول، عفوا بهاد ستيلو هدايا. فوالا وهنايا عندي لاباطا سكر مارون، نجو نخدموا له هنايا شعرو نديروا له بيروكه ما نخلوش فرطاس. فوالا يعني هنا الشكل رايح يكون عشوائي. البنات تحبوا ديروا هذوك الخطوط تاع الشعر بالموس، تحبوا ديروه يعني بالحاجه اللي جاتكم سهله ديروا بها. انا فضلت اني نديرو في هاد المول هدايا بالموس تاني. بالظهر اللي ما عندهاش هذه بالظهر تاع الموس تان رايح يجيها شباب. فوالا توجور نخدم بلا باطا سكر. البنات عندنا الراس هذا كيما قلت لكم بلا بات داموند، مي هاد لا ديكوراسيون ما تقدروش ديروها بلا بات داموند، دونك لازم تكون لا باطا سكر باش الخدمه تاعكم تجيكم بيان فيني. دوك انا ندير شويه تاع لاكول من الفوق باش نلصقوا له شعرو. فوالا ونجي نحط هذيك لا باطا سكر اللي خدمناها على شكل تاع شعر، نحطها تماك. يعني سيو كيفاش كل وحده هنا كيما نقولوا هنا كل وحده ولا ليماجيناسيون تاعها كل وحده كيفاش تحب تخدم. نزيد ندير شويه برك تاني تاع لاكول من الفوق. نزيد ندير هكذايا. يعني تحبوا تخدموهم شغل خيوط البنات ديروه شغل بوكلي تقدروا ديروه. يعني هنا لكم الاختيار. انا هنا بما اني راح ندير فيه طربوش دونك درت له شعره غير في كوتي واحد برك باش الكوتي دوزيام نصيب وين نلصق طربوش هدايا. كاين تاني تحبوا ديروها تاع بنيته تاني فيها ديكوراسيون بزاف تجي بزاف شابه ديكوراسيون تاع بنيته. فوالا لصقت له الطربوش هذاك. نهاوليك هنا كيفاش يجي يعني ما شاء الله. يعني هنا شوفوا في لا فيديو يعني اني نقصت لكم قد ما قدرت باش ما تجيكمش طويله. وهنايا نجو البنات نكملوا بعد ما كنت خدمتهم كامل نجو نغلفوهم ونلبسوا لهم حوايجهم كيما نقولوا. دوك هنا البنات عندي لاباطا سكر بيضه وعندي الحله الهدايا. نجي نفتح لاباطا سكر تاعي. يعني هنا البنات خيروا باطا سكر تكون مليحه. هنا درت لها شويه مايزينا هكذا باش نيفيتي ما تلصقليش كامل في البلان دو طرافاي. هنا البنات توجور لا باطا سكر دايما استعملوا هاد الحلال سبيسيال باطا سكر خير من الحلال تاع الحطب هكذا باش يعني ما يخلي لكمش هذيك لومبرانت تاع الحلال في لا باطا سكر. يعني توجور لا باطا سكر نفتحوها بهاد الحلال سبيسيال باطا سكر. فوالا نجي نحلها. هنا البنات ما ديروهاش رقيقه بزاف وتاني ما ديروهاش خشينه بزاف. من بعد يعني بعد ما حليتها كامل عندي هاد الطابع نجي ندير به لومبرانت.
فوالا كيما راكم تشوفوا يعني ما نقطعش به جوست برك باش يدير لي هادوك لي موتيف فوق لاباط ا سكر. فوالا هكذا ونبقى نمشي في هذاك المول يعني نسيي باش يجيوني كامل هذوك لي موتيف متساويين. فوالا نبقى نمشي في الطابع هذا كيما قلت لكم وندير لومبرانت. البنات سيو ما تزيروش عليه بزاف يعني كي تشوفوا في الكوتي انا كي المره الاولانيه يعني زيرت عليه بزاف تقطعت هذيك لاباط. وهنايا عندي طابع مدور عادي هذاك اللي يكون مشرشف. فوالا نجي نطبع الحبات هادوك كامل هكذا باش نغلفوا هذيك هنا هذيك الكريه اللي كنا درنا داخلها لافاغس. فوالا هنا نجي نطبعهم قاعيتك نوجد كامل الكميه اللي عندي. فوالا نطبعهم قاعيتك. هنا البنات يعني انا نسي برك من بعد نتوما لصقوها ديروا شويه تاع لاكول اليمونتير ولصقوها كامل من الفوق. وهنا يعني بعد ما كنت لصقتهم كامل بلاكول اليمونتير هام ليك البنات هنايا ليتات هذوك بعد ما كنت خدمتهم قاعيتك وستفتهم يعني وجدتهم قاعيتك نخدمهم كامل باش من بعد نجوزوا لهاد العمليه هاديه. وهنا عندي هاد لي نو هادوما اللي كنت خدمتهم كنت تشوفوا فيهم نوار كنت خدمتهم لاباط ا سكر. نجيب هنا شويه تاع لاكول اليمونتير ما تكتروش بزاف ونلصق هذيك لاطيت من الفوق. فوالا ندورها لكم باش تشوفوها. وهنايا كيما قلت لكم عندي هادوك لي نو اللي كنت خدمتهم بلاطيت ا سكر ندير شويه تاع لاكول اليمونتير ونلصق هذاك لو نو. فوالا باش يجي شغل كرافاطه. فوالا هايليك هنا البنات كيفاش يجي يعني موديل يجي بزاف بزاف شباب يجي ما شاء الله. دونك نكمل انايا بنفس الطريقه حتى نلصقهم قاعيتك. فوالا نزيد نعاود هنا معاكم حبه واحده اخرى ندير شويه لاكول اليمونتير كما قلت لكم البنات ما تكتروش بزاف كما نعرفوا باطا سكر لو كان نكتروا لها بزاف لاكول ولا الماء اي رايحه يعني تتحرحر كامل. يعني لاباط سكر هذاك البرنوس اللي انا ملبسينه هو ميسينو لاطيت كما قلت لكم با داموند يعني ماشي مشكل. نزيد ندير شويه كيف شويه لاكول في هاد لونو هدايا ونجي نلصقها. فوالا هكذا حتى نكمل كامل الحبات دياولي. دوك انا البنات نكملهم كامل هكذا ونتلاقاو في طبق تقديم. اي فوالا البنات هاوليك هنايا لو موديل تاعنا واجد لي فيغورين هنا تام تاع طهاره. فوالا كيما راكم تشوفوا يعني نقدروا نديروهم تام نيسونس نقدروا نديروهم بوغ فيات يعني كاين فيهم بليزيور ديكوراسيون. فوالا نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو تاع اليوم البنات ما تنساوليش بجام وكومونتير في لاشين ان شاء الله. ولا كانكم حابين ندير لكم لي بول بريستيج ما عليكم غير طلعوا هاد لا فيديو بلي جام هكذا ان شاء الله. هنا حنزيد نحط لكم الوصفه تاع لي بول بريستيج. فوالا هنا وصلنا لنهايه تاع هاد لا فيديو ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.